بدر وسماح الظاهر ولدك ماكو فايدة فيه. وي ليش؟ ايش سوى بعد؟ شو مسوي بعد؟ قاعد مع سماح وقايل لها كل شيء عن سالفته مع عالية. وي غبرة هذا ينو قعد. المصيبة ان سماح مشجعته على الزواج من عالية ومصرة عليه وشايلة فكرة زواجها من بدر من مخها مولية. ايه بعد مسيتينها البنية قايل لها حب غيرك. لكن سمعيني عاد اذا تبون موتي خلوا بدر يتزوج هالبنية. لا يما اسم الله عليك تقولين هالحكي. ايه اذا تبوني اموت وافق بدر على اللي يبي. يما لا تقولين هالحكي وبعدين ما حد منا يقدر يعصي لك امر. راحتك من راحتنا يما. اي راحة هذه اللي تحكين عنها يا يما؟ انتوا كنتوا صغار وما شفتوا الهم اللي شلناه انا وابوك هالمسكين. والسبب منه هل اسمها وفاء؟ هونيها وتهون. اهونها وتهون؟ يا بنيتي النار ما تورث الا الرماد. بس انت تدرين بالكلام اللي راح يدور اكيد راح ياثر فيها وياثر فيك حتى انت. هذه شغله ما راحت من بالي. انا عارفه ان اي خطا يسويه مشعل بيأثر على سمعتنا. انا اسف يا عالية بس هذا هو الواقع. طلب نشأ. طلب ايه وما قلت ليه؟ عيل رحت بطيخ طلع قرع. بس ما تتريقش عليا. رئيس التحرير رفض الطلب ده لقسم الطباعة. افا ليش؟ كده بص لي من فوق لتحت باحتقار وقال لي امشي امشي روح شوف شغلك وبلاش عبط. تبي الصراحة؟ ما احب. طبعا ليك حق تتريق. ما هو لو انت كنت كتبت المقالة ونزلت بيها الضاحة ما كنتش اتذليت رئيس التحرير. انت على بالك اي واحد يكتب الله يهداك. حبيبي الكتابة يبي لها واحد محترف. محترف؟ انت تعمل لي فيها برع فندي عبد العال ولا ايه الحكاية؟ منو برع فندي هذا؟ ده جوز عمتي ما تعرفوش؟ ده كان صحفي كبير جدا عامل زي حالتك كده برضه. قاعد يقول لي محترف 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 لحد ما جات له الحصبة واتخنق ومات. مسكين الله يرحمه. انا ما فهمتش حاجة. عشان تعرف بس انا قد ايه عبقري. عبقري على شنو من شنو والله؟ عبقري على امثالك اللي محتاجين وقت طويل قوي عشان يفهموني. هذه انت معك. عموما انا اتفقت مع رئيس التحرير صديقي ان انا هبدا في الكتابه. وبتكتب بعد؟ ما شاء الله. تفضل. ايه قول. وقررت ان انا ابدا بالشعر. ما شاء الله يحضرك اليوم وبتقول شعر. تفضل سمعني. اسمع يا سيدي، لعلمك انا همحيك من على خريطة النشر في الجريدة. اللي كنت خايف منه ما في خوف طال عمرك. شلون ما في خوف؟ موعد العملية تغير وانت ما تدري. اي بس مشعل وجماعته تحت المراقبة. انت متأكد؟ اي طبعا متأكد. وفي حالة تغيير الموعد لنا عدة خطوات بديلة تسمح لنا نتحرك بأي وقت وبأي لحظة. خطواتهم المرة هذه يا ابو محمد محسوبة خطوة بخطوة. تطمن. انت واثق من البنت اللي اسمها عالية؟ ارقد وامن. يكون تطلع واحدة منهم والتلاعب بالمواعيد وضيعك. لا يا ابو محمد لا ما اعتقد. عالية بعيدة عنهم ومن ألاعيبهم. البنية نظيفة ومخلصة. ما دام شايف كذي توكل على الله. بس ها الثقة وخليتها فيك كاملة وقدمت لك كل التسهيلات اللي تبيها. وإن شاء الله يكون قدها المسؤولية والثقة. مسؤوليتك قدامي يا أحمد نفس مسؤوليتي قدام الوزارة. يعني باكر قبل المجرمين والمخدرات والفلوس اللي أخذناها من الوزارة تكون على المكتب.
ابشر طال عمرك. انا فيك. صقر؟ شلونك؟ الحمد لله على السلامة. الحمد لله يا أخوي، الحمد لله. تفضل. اسمع يا سيدي، علشان تعرف بس قد ايه انا شاعر عاطفي وخساره في الجريده دي. سمعني يا فتحي. احببتك حبا فاق الافاق، من اول لحظه شفتك بالي فرح وراق. هجيب لك عربيه وهاخد لك شقه في الوراق، وفوقي فوقي بقى وحبيني علشان فاروق فاق. فاروق منو بعد؟ المعنى في بطن الشعر دي استعارة متنية ومحسنات بديعية ومحسنات وصفية وسجع. انت ايش قاعد تقول؟ مش عارف، انا هنزل اطبعه في المطبعة. عليا كويس انك جيتي. انا مش عارف انت ازاي بتتعاملي مع الاستاذ الجاهل ده. عليا وين كنت؟ انا على بالي انت في البيت. لا أبدا، قلت أي جريدة بخلص شوية شغل. خير ان شاء الله. فيك شيء؟ صاير لك شيء؟ لا ماكو شيء صاير يعني. شلون ماكو شيء؟ علي انا اسف اذا ضايقتك بكلامي عن والدتك، لكن انا بدر صدقني الموضوع هذا أصلا انتهينا منه من زمان. أنا قاعدة أظلمك معي. إيش ذنبك علشان تتحمل كل هذا؟ وأنا شلون أتحمل أحد يعايرك فيني؟ شلون أتحمل ألمك وعذابك؟ أهلك إيش بيكون ردة فعلهم، خصوصا لما يعرفون فضيحة مشعل وإنه يتاجر في المخدرات؟ ومن بيصدق إن أنا وأمي ما كذبت بشيء؟ من يصدق؟ عليا ايش فيك سرحتي؟ انا قاعد اكلمك. أنا تعبانة، بروح البيت وأشوفك بعدين. مع السلامة. معقولة الكلام اللي تقوليه؟ أنا عندي بنت ومحروم منها كل هالسنين. وفاء إيه اللي حرمتكم من بعض؟ كان تعرف يا أخوي، والله يقدرك وتعوض عالية من العذاب اللي شافته. عالية الله يا يمينه. صدقين كان في شيء داخلي، شيء غريب عمري ما حسيته من قبل. مشاعر غريبة، مشاعر مضطربة، إحساس ناحية إنسان عمري ما شفته ولا وشافني ولا أدري حتى وين يكون. مرت علي لحظات تمنيت إنه يكون موجود يمي، بيشاركني وحدتي، بيشاركني غربتي. يا أمينة، تخيلي عقب السنين هذه كلها وأنا في الغربة، بين الفشل والنجاح والضياع، كل بنت أنا ما مصدق. يا بدر انت اتصلت بيهم يا بدر؟ ايه يا حبيبي، اتصلت بيهم واخذت منهم موعد ويلا نوصل. هي دي شركة ولا بيت ولا ايه بالظبط يا بدر؟ لا حبيبي، شركة ولها ترخيص بعد. يعني بيشتغلوا في النور؟ ايه يا حبيبي، يشتغلون بالنور، بس مو كل الشركات يشتغلون بالنور، في شركات تشتغل بالظلمة. ظلمة؟ يبقى في عفاريت يا بدر. حبيبي عفاريت زرق عمر خضر، بنروح ونشوف شنو سر الاعلان. زين امشي اصبر يا رب. مثل ما وصيتك. ها
اذا اضطريت تتكلم قول الكلمتين اللي حفظتك اياهم. لا تحاتي يا معود، لا تحاتي يا بدر. وانا لازم البس كده يا بدر؟ طبعا حبيبي عشان يبين انك كويتي وجاي تتكلف منه. يلا اركب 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 اركب. أنا صرت الشركة هذه علشان أساعد الشباب واللي على قد حاله. الحمد لله أنا ريال ميسور الحال ومو قاصني شيء، والواحد لازم يساعد على قد ما يقدر. صراحة يا حمد هذا شعور طيب منك. احنا أول ما قرينا الإعلان بالجريدة قلنا أكيد بنشوف الخير على يدك. إيه وكل اللي تبونه أنا حاضر. أنا بعد ما أقدر أشوف أحد بهم وضيق وما أساعده. يا أخوي لازم الناس تعين وتعاون بعض علشان نقدر نعيش، ولا إيش رايك؟ لا تحاتي يا معود، لا تحاتي. الأخ جول ما عليه شوي. عموما احنا يعني جايين نتكلف منك مبلغ، وإن شاء الله نتمنى أن نرد بقرة فرغك. المهم شو تحبون تشربون؟ والله يا معود ترى ما تريقنا. يا بس تشوفي. الو، هلا عمتي، خير الله يسلمك. اي والله توني واصله عند البيت. توني واقفه. خير ان شاء الله. لا انا قلت انام شويه وعقب ما قاعده امرج. الحين تبيني؟ خلاص مسافه الطريق وكل شيء ولا زعلك، لا تزعلي. خلاص مسافه الطريق واكون عندك ان شاء الله عمي. يلا مع السلامه. ايه بس يا اخ حمد المبلغ اللي ابيع 10,000 دينار وانت متوقعني على شيك ب20,000 دينار؟ ارباح يا اخي، مو من حقي اشغل فلوس واربح. البنوك نفسها تاخذ ارباح. 7%، 10%، مو 100%. هذا يسمونه ربا. لا اعوذ بالله، الكلمه هذه ما احب اسمعها. ويا اخوي انا ما جبرتك على شيء، تبي اهلا وسهلا، ما تبي انت حر، ولا ايش رايك؟ زين لا تحاتي يا معود، لا تحاتي. هي لا يحاتي حبيبي، انت كذي قاعد تستغل ناس محتاجين. اكيد في ناس محتاجين سدج قاعد يتعاملون معاك. للمره الاخيره على الغلط، هذه شروطي. تكتب لي شيك وتخلي جوازك عندي لحد ما تسجل. بعد وتبي نفرض لك جوازي بعد؟ انا ما ادري شلون خلوك تفتح شركه وتنزل اعلانات في الجرايد تستغل خلق الله. ايش غلطك بكلامك هذا؟ اظن انك مصر. لكن لا تحاتي يا معود، لا تحاتي. الظاهر انتم النصابين. ممكن اعرف انتم مين بالضبط؟ انا صحفي يا استاذ حمد، وان شاء الله كل الكلام اللي قلته هذا بينزل بالجريده باكر، والجهات المختصه هي اللي بتقرر من النصاب فينا. انا الاول حسيت ان في شيء غريب، لكن يا حبايبي يطلعون من هني بسلام بالمشمش. يا عوض يا اسماعيل، قطع على قطع يا معود لا تحاتي. يا معود مش قلت لك لا تحاتي؟
صقر وصلت علي. عمك وين صار المدة ولا في الباب؟ يبا عالية طمن طال عمرك، أنا حولت كل أرصدة الشركة والأفرع بعد كلها بحسابك. بس شنو؟ رصيد مدام وفاء ما أقدر أني صوبه لأن توكيلك طال عمرك ما يسمح. ما عليه، العوض ولا القطيعة؟ بس انت طال عمرك ما عليك قاصر. بس الخير كله برصيدها. يلا، القناعة كنز العيال. عسى الله يديم عليك القناعة ولا يحرمك منها ولا يحرمنا منها طال عمرك. مكافأتك اللي وعدتك فيها راح تكون بحسابك. بس اسمع، الأسبوع هذا تداوم بالشركة وعقبها ما أبي أشوف لك أتويهك. أنا كل اللي أبيه أكون على يمناك طال عمرك. حاضر، بس الصبر حلو. ومتى طال عمرك؟ الكبير يحتاج لمكان أكبر الفترة الجاية. طال عمرك وأنا أوعدك أول ما أرجع الديرة وأرتب أموري معاي أنت، لأن اللي مثلك ما يتعور. عسى الله يوفقك طال عمرك. مشعل، هلا حياتي، هلا حبي، آمرة تدللي. انت وينك في طول النهار؟ برا. توك جاي المكتب ومخليني بروحي بالهم اللي انا فيه. بعد شو اسوي طال عمرك؟ كان عندي بعض الامور اخلصها وهذا هم شغل. خلي اللي بيدك وتعال ابيك بسرعة. حاضر حاضر طال عمرك. فارس، هنروح مكتبك وخلص شغلك. هلا بيتك شلونك؟ لا طالع من المخفر، عندي شغل مهم. لا ممسوك بالمخفر. اي مخفر؟ يعني انت كنت ممسوك معاه وهدوك والحين مطلوب مني انا طالع من الحزم وكذي؟ على العموم لا تشيل هم، انا رايح ذا الحين. لا روح البيت. مع السلامة. يلا فرصة أخلص من الموضوع على وبعدها أعرف سالفته مع بشاي. هلا صلاح، وينك فيه؟ زين، أخيرا طلع من الجحر. خليك ورا وبلغني عن تحركاته أول بأول. زين؟ يعطيك العافية. مع السلامة. ما شاء الله يا علي، صراحة لبس كويتي لايق عليك مرة. شوف، انا ماليش دعوه، الواد بدر قريبك هو السبب. وبعدين انا عاوز اعرف هم ليه سابوا بدر ومسكوني انا؟ لا تنسى ان بدر عنده بطاقة مدنية. ما انا عندي، بس لما لبست دي سبت البطاقه المدنيه في البنطلون. ايه رايك؟ مش لاقي علي اللبس ده؟ لا مسكت، علشان كذي انا جبتك هني علشان اعزمك على العشاء. وده اللي مخليني مستغرب، دي اول مره تعملها. لا هذا بمناسبة خروجك من المخفر. يا سيدي متشكرين. بقول لك ايه، لما مسكوني خدوا مني السبحه، ممكن نرجع المخفر تاني نجيب السبحه علشان دي عهده مش بتاعتي. انا ما عندي مانع، بس حط ببالك شيء واحد، ان رجعت المخفر ما راح يطلعونك. لا تحات يا معود، ما نبي سبح. أنا أبي عم، متى بتبطلون هالسوالف؟ سوالف مين يا عم؟ لعلمك بقى الموضوع الصعب اللي احنا عملناه ده ناجح جدا،
الضابط بتاع المخبر مسك النصاب اللي اسمه محمد وعمل له قضيه، واكيد هيتخرب بيته ويتسجن كمان. زين انت شو اخبارك؟ انا الحمد لله، طول ما انت بعيد عني انا بخير والحمد لله. علاء انت تعرف زين ايش كثر انا اعرفك، عشان كذي ودي اعرف اخبارك، اخبار بدر. ايه الحكايه؟ كل اللي قابلني اليومين دول عاوز يعرف اخبار واخبار بدر. ليه في حد ثاني يبي يعرف اخباركم؟ ايوه يا سيدي، الراجل اللي اسمه مشعل ده. مشعل؟ من هو مشعل؟ جوز ام عاليه، مشعل ما تعرفوش؟ لا هو شبي ابدا، لقيته مستخبي لي في الضلمه وقال لي تعالى اتعشى معايا، ورحت اتعشى معاه، قاعدين بنتعشى يقول لي هديك 2000 دينار في الشهر، هديك 1700 دينار في الشهر، وتجيب لي اخبار بدر وعلي. كلام مجانين. وانت ايش سويت؟ عامله ايه؟ خدت على قد عقلي، وكنت ناوي اقول لي بدر وعلي. لا ما له داعي، وبعدين انا متاكد ان مشعل ما راح يكلمك مره ثانيه. يقول لي خليك متاكد من كده. ها لا لان انا اعرف ان مشعل رجل اعمال مشغول وايد، ما هو فاضي لهالمسائل هذه. يمكن معك حق. هذه سالفتي يبا، عشت سنين عمري كلها بدونك، ما أعرفك، ما أعرف شكلك، بس سمعت عنك. يبا أنت ما تدري ايش كثر أنا محتاجت لك. يا بعد عمري يا يبا، واضح يا حبيبتي انك تعبتي وايد. أوه يبا، التعب اللي تقول عنه شوية. ما يخالف يا يبا، ما يخالف يا حبيبتي، أنا أوعدك إني ما أتخلى عنك، أنت يمش طول العمر يا حبيبتي. يا يبا سعادتك عندي بالدنيا كلها، ما علينا من الحكي الحين. علميني رجال الثاني المنافس اللي بديت أغار منه، منو هذا يبا؟ بدر، بعد في غيره؟ أوه يبا، بدر هذا مشكلة ما لها حل. لا حبيبتي لا، صدقيني ما في مشكلة بالدنيا إلا ولها حل. إيه بس يبا أنا يا روح أبوك انتي يا يبا، صدقيني ما في مشكلة إلا ولها حل. المهم أنا بقابل أبوه وبقابل أمه، عرفت شلون؟ وإن شاء الله نحل كل شيء. مو معلمين الحين أمك وين ألاقيها؟ ليش يبا تسأل عن أمي؟ ماكو شيء يا حبيبتي، بس في حساب لازم أصفيه معاها. يبا الله يخليك، ما في داعي للمشاكل، لا تنسى بعد إيه هي أمي. يا حبيبتي أنا وعدك طمني، بس صدقيني ما راح أزعلها بأي شيء. زين يبا الله يخليك، خلني أروح وياك. لا حبيبتي لا، أنتي تمين هني عند عمتك، عرفتي؟ وأنا أطمنها عليك. المهم يلا عاد أعطيني العنوان. طيب لا تقول ما تبي شيء الا تبي شيء، مبين على وجهك، احبك ولد وعدت كامل. قول. يبا انا فكرت بكلامك معي عن عالي، قلت يعني انا لا يمكن اسوي شيء من وراكم او ازعلكم، لان العين ما تعلى على حاجه. يا يبا انا قايل لك من الاول، الحياه حياتك انت، وصدقني اذا كنت سعيد ومرتاح انا وامك بنكون سعداء ومرتاحين بعد. قول شبك. كلامك صحيح يبا، واذا تعبت انا الوحيد اللي بكون مسؤول عن تعبي. لا غلطان يا بدر. اذا تعبت انت كلنا بنتعب وياك، عفوا عليك، انت ولدنا العود شو ما نتعب وياك. تدري عاد هذا اللي مخلي امك ترفض. ايه بس يبا انا ما بدي الحين. يبا انا بيك تساعدني. اللي يقدرني عليه الله، انا مستعد عليه. يبا انا كل اللي ابي رضا الوالدين، ولا بالوالده تزعل مني. حتى عالية رافضه انه يتم اي شيء قبل لا ترضون عليها. يا يبا اذا عن نفسي انا مسامح امها، اصلا نسيت القضيه ونسيت المشكله، لا ما احب اتذكرها بعد. لكن الموضوع موضوع امك، قضيه امك من اللي يقدر يقنعها. مو علشان كذي انا جاي لك. خير يبا. اليوم بيوصل والد عالية من السفر. ابوها؟ اي نعم يبا، انا اقول يعني لو تشوفه اليوم او باكر، ترى ابوها انسان محترم وايد. وين في كل هالمده هذه؟ وين يشتغل؟ يبا كان مهاجر برا، وهو دكتور يدرس بالجامعة. مهاجر؟ تصدق يبا لما انطلق ام عالية ما قالت له انها هي حامل. هو صحيح مهاجر، لكن ما يديره بين فتره وفتره، يعني ما عرف ان عنده بنت.
بعد يبا هذا اللي صار. هاي يبا ايش رايك؟ رايي ايش فيه؟ يعني دام ان ابوها موجود نروح نخطب البنت منه، ما هو؟ اذا علي انا ودي الحين قبل باكر، لكن يا يبا موضوع امك. شوف حد روح انت الحين وارتاح، وانا ان شاء الله بكلمها. شكور يبا، الله يطول بعمرك ان شاء الله. تفشل انا الله يسامحك يبا. نجم واحد حول معك نجم واحد. الهدف نزل البقالة، وهو الحين داخل البقالة قاعد يكلم صاحبها. خذ اسم البقالة وفتح عيونك زين يا صلاح، وانا وراي اطبخ. صار معلوم طلع. خليك بمكانك. الظاهر صاحبنا مطول، اكيد اللي بالبقالة من العصابة اللي توزع. سجلت رقم البقالة؟ نعم. كفو. نجم واحد مرر معاك. الهدف طلع من الشركة حاليا واحنا وراه. خليك وراه. صار معلوم، خليك وراه. يا بدر فهميني. ايش تبي تفهمني؟ يا يبا بدر يقول ان ابو عالي الرجال طيب الهبه، واحنا شكوا في ابوها، لا يكون ابوها هو اللي رباها. لا يا عيوني، الا امها العقربه هي اللي ربتها. انت سمعيني، ما عليهم العقربه، سمعيني. وبعدين ما تقول لي ابوها وين في طول هالسنين هذه؟ شنو فجاه طلع؟ فجأة مفاجأة يا بنت الحلال. سمعي كلام بدر شو يقول. انا مالي شغل ببدر، بدر يقول اللي يقوله. اظن ان احنا عندنا عيون نشوف فيها وعندنا عقل نفكر فيه. اي نعم عندنا، انا عندي، صدقتي. انت احنا شلنا بحرمه هي وبنتها سيرتهم على كل لسان، شاء الله حابنا. اف عليك يا بدر، حرام عليك الكلام اللي تقولين. انت انسانه مصليه مسميه صايمه تقولين هالكلام. ولما نخلي ولدي يضيع من ايدي مو حرام؟ بعدين تعال ليكون الحكي هذا انا جايبته من عندي، كانت انجويت بنارها. كلامك صحيح صحيح، لكن البنت ايش ذنبها؟ ذنبها امها، والبنيه نفس العهينه طالعه على امها. يا بنت الحلال حرام ناخذ البنت بذنب امها. بعدين سمعيني، انا رايك هذا هو اللي مقوي بدر ومخليه يفكر فيها. الله يهداك يا بدر. انا ما ادري ايش صاير فيني. انا ما فيني شيء الحمد لله. ايش فيني يا ابو بدر؟ بدر ولدك مو ولدي انا بروحي، لازم تخاف عليه وتحميه. انا صحيح اخاف عليه واحميه، لكن بنفس الوقت احبه وما ابي ازعله. يعني انا اكره ولدي يا ابو بدر؟ يعني هذا اللي تبي تفهمه حق ولدي ان انا اكرهه؟ لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. انا اكره ولدي يا ابو بدر، حشاشه يوفي هذا. انا مستحيل اخليه غرق ولا راسي يشم الهواء. اذا انت كنت خايف عليه وعلى زعله، انا ماني خايفه. انا بقول له اشكره انه لو تزوج هالبنيه هذه. تفضل شوف ولدك ايش قاعد يسوي، قاعد يتصوق علينا. انا اسف. هذا اللي ربيناك عليه يا بدر؟ ولا قامت تتاثر فيك تربيه العقربه وفاء يا بنتها؟ ما انا اسف. اسمعني يا بدر، اذا نويت تسوي اللي براسك هذا انسان لك ام. ايش الاخبار يا شباب؟ حد فيهم تحرك؟ لا
من اول ما دشوا القهوه ما حد تحرك. متى وصلوا؟ تقريبا من 10 دقائق. ومن اللي وصل قبل؟ مشعل وصل بالاول، تالي محمود يامور. شو كان في السير؟ مشعل طلع من الشركه على طول ووصل، اما محمود دوخ دش 4 محلات تاليين. واخذتوا اسماء المحلات؟ اي نعم. على العموم انا بعمل تحريات على المحلات وعلى اللي يشتغلون فيها. اكيد هم المصادر اللي بتوزع البضاعه. اكيد طال عمرك. على العموم انا راجع المخفر، ما بيهم يغيبون عن عيونكم لحظه واحده. ابشر. العمليه بتتم باكر ان شاء الله، وبها تتم بنجاح ومن احسن ما يكون. ابشر طال عمرك. لا تحاول، راح نكون لهم بالمنصاد ان شاء الله. اذا حصل اي شيء جديد اتصل فينا. مع السلامه. مع السلامه. صراحة الواحد مل من كثر الفرفرة بهالشوارع، بس ما هي بمشكلة ما دام الشوكولاتة راح تصير بحصتي باكر. يا سلام، الواحد هنا يحس بالراحة والفرحة. خلى الحكي هذا عنك كله. المهم انت ضبطت مواعيدك مع اللي بيشيلون البضاعة؟ أكيد هذا ما يبي له حكي، يا الشوكولاتة حرصت عليهم فلوسهم بالاول؟ ما يبي له. شوف الخطة هذه ما فيها تفشل مثل المرة اللي طافت. لا يبا لا هالمرة كل شيء مخطط له صح. محمود باكر بتوصل الطيارة الساعة 9 بالليل، وأول ما نستلم البضاعة على طول نوزعها بدون أي تأخير. حاضرين. ونستلم فلوسنا بدون أي تأخير. أنا جاهز، بس ما أدري أنت ليش مستعجل هالمرة؟ لأن عقب باكر أكون بالمطار. دش ولا أنت بالجو؟ دش ولا أنت بمكان مو معروف عندهم؟ لا تنسى يا محمود ان وفاء راح تكتشف اني بلعت فلوس، وبيني وبينك لازم الواحد يغط له فترة من الزمن، يعني يقعد برا الديرة سنة. شو دي النسب؟ اكيد، وعقبها الواحد يرجع حق الديرة. طبعا يرجع حق الديرة وما حد يسأل من يرسل فلوس، فهم؟ طبعا اتعبك وشقاك بديرة الغربة، هذا اللي يسمونه غسيل اموال يا الشوكولاتة. مساء الخير. مساء النور يا هلا. ممكن اقابل مدام وفاء؟ اي نعم طال عمرك، بس من حضرتك من اقول لها؟ هي موجوده؟ اي موجوده. هذا اكثر من كذي؟ اي بس ما قلت من اقول لها طال عمرك. لا تعبس. لحظه شويه ما قلت. لحظه ما قلت. انا اسف يا دام، الاستاذ دش غصب علي. اعتقد انك ما كنت متوقع انك تشوفيني عقب طول هالسنين الطويله هذه.